مساء الخير. خلال هاي المرحلة السنية دائما بنشوف الأطفال اللي عندهم مشاكل بالتنفس اللي بتتجلى على شكل شخير أو تنفس فموي أثناء النوم. هاي المشكلة شائعة عند الأطفال تحت 6 سنين. غالبية الأسباب ممكن تكون سبب ضخامة الناميات أو ما تعرف بالعامية باللحمية، إضافة إلى أسباب أخرى أهمها التهاب الأنف التحسسي. الفحص السريري الدقيق كثير أساسي بوضع التشخيص. أحيانا بنحتاج لإجراء صورة شعاعية بسيطة لتأكيد تشخيص ضخامة الناميات، وطبعا بعد وضع التشخيص بيكون العلاج حسب كل حالة. بالسلامة للجميع.